بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. كما كتعرفوا خرجنا واحد الفيديو اللي كيعالج موضوع الساعة واللي هو موضوع التحرش الجنسي، وارتئينا انا والفريق العمل ديالي اننا نسلطوا الضوء على واحد الجانب اخر اللي ما كيتسلطش عليه الضوء غالبا في الاعلام وفي هذا الشيء. يعني بغينا نبينوا ان الناس اللي كيحملوا فقط الرجل المسؤولية الكاملة في التحرش الجنسي، وانا كنتفق انه كيتحمل مسؤولية ومسؤولية كبيرة، ولكن حتى المراة باللباس ديالها الفاضح اللي بعيد على الدين وبعيد على الاخلاق وبعيد على الثقافة المغربية، فهو مساهم كذلك في التحرش الجنسي. وهذا هو ال message اللي بغينا نوصلو، بلا عنف وبلا والو، فقط دعوه لله سلمية بلا والو. استعملنا واحد الطريقة لها وما عليها، نقدر نقول فيها اخطاء، فيها شي حوايج اللي ايجابية فيها سلبية، ولكن الحمد لله انه استطاع ذاك الفيديو انه يخلق نقاش وانه يجعل الناس انهم ياخذوا واحد الموقف في مسالة التحرش الجنسي. حنا ما كنشجعوش على التحرش الجنسي بطبيعة الحال، حنا ضده بجميع الوسائل.